الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 8 من مايو، الجيش الروسي استطاع إحراز تقدم في جبهات زابوروجي ودنيبرو وبوكروفاسك وخاركيف، فيما كانت القوات الأوكرانية قد واصلت شن هجماتها وإحراز تقدم في جبهة زابوروجي أيضا. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وتأكدوا أنكم تدخلون دوما إلى القناة كل عدة ساعات تفقد أي فيديوهات جديدة يتم نشرها حول الحرب بين روسيا وأوكرانيا أو حول مسائل عسكرية وسياسية أخرى. ونبدأ مباشرة من العمليات في جبهة بوكروفاسك. هنا واصل الجيش الروسي نشاطه بقوة متقدما باتجاه سيريفكا، ومحاولا يكون قول التخلص من وجوده في هذه المنطقة لفترة طويلة. تمكن الجيش الروسي من السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون أمامكم. عمق التقدم للقوات الروسية كان بمقاول حد أقصى كيلومترين، وأيضا بامتداد حد أقصى كيلومترين. العمليات الروسية في هذا الاتجاه وصلت إلى الأسلاك الشائكة كما تشاهدون هذه الخطوط باللون الزهري، وتحاول التقدم وصولا إلى المنطقة الموجودة هنا، حيث يوجد خنادق مضادة للدبابات عند هذا الخط الأزرق، وفي هذه المنطقة حيث يوجد أسنان التنين عند هذا الخط الأبيض. العمليات لا تزال مستمرة. هذه وقول شبكة الدفاعات والتحصينات الأوكرانية هي أيضا تلعب دورا سلبيا بالنسبة للقوات الأوكرانية، خاصة حين يتم الضغط من قبل الجيش الروسي من 3 اتجاهات على طول المنطقة، وبالتالي محاولات أوكرانية مستمرة للخروج من هذه المنطقة وسط ضغط روسي كبير في هذا الاتجاه. بالقرب من بوكروفاسك باتجاه دنيبرو، تمكن الجيش الروسي وحدات الفرقة 90 من التقدم في نوفا بافليفكا، وهنا كان التقدم عبر السيطرة على عدد من الشوارع كما تلاحظون. كان التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم بلغ 900 متر بامتداد 1.8 كيلومتر على طول هذه الشوارع الموجودة هنا. فرض الجيش الروسي سيطرته، تحركت الوحدات الروسية، تبقى أمامها هذه المنطقة الموجودة هنا حيث يعبر الجيش الأوكراني. كان في وقت سابق العمليات في هذا الاتجاه على طول هذا الطريق كما تشاهدون، حيث يوجد خلف النهر كما تحدثنا عدة مرات. تحاول كانت القوات الروسية الاقتراب، ولكن تمركز القوات الأوكرانية في بعض المناطق واستخدام الدرونات من المناطق الخلفية يمنع ذلك حتى اللحظة. الروس لمن لا يعلم موجودين في الجزء الآخر من نوفوبافليفكا من هذه المنطقة، وبالتالي المحاولات أيضا مستمرة للاختراق بهذا الاتجاه، مع محاولات للاختراق وعبور النهر في هذه المنطقة هنا حيث أشير لكم. اليوم الجيش الروسي يضغط من عدة اتجاهات نحو نوفوبافليفكا وليس فقط من اتجاه واحد، واقتضى التنويه لهذا. على صعيد العمليات ككل في المنطقة لا تزال المواجهات مستمرة في جنوب دونيتسك باتجاه ألكسندروهاد. هنا تحاول القوات الأوكرانية السيطرة على المزيد في داخل هذه البلدة، مع محاولة قطع الإمدادات عن القوات الروسية المنتشرة في هذه الأرجاء. هنا نحن نتحدث عن خط اشتباك بين مقاطعة دونيتسك ومقاطعة دنيبرو. بالانتقال إلى جبهة زابوروجي، كانت الوحدات الروسية قد تقدمت أكثر باتجاه فوزديشيفكا، فسيطرت الوحدات الروسية على هذه المساحة هنا باللون الزهري أمامكم. كما تلاحظون عمق التقدم للقوات الروسية بلغ نحو الكيلومتر والنصف بعرض الكيلومترين. سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة، محاولا الإطباق على القوات الأوكرانية من هذه الجهة، توسيع سيطرته في هذه المنطقة لتصبح أصعب على القوات الأوكرانية فك أي نوع من الحصار بهذا الاتجاه. كما تلاحظون الجيش الروسي يضغط على هذه المنطقة الموجودة هنا، ويحاول السيطرة عليها عبر إغلاقها بهذين الاتجاهين. لكن القوات الأوكرانية أيضا بدورها تنفذ بعض الهجمات المضادة، وهنا يستفيد الأوكران من وجودهم في هذا الاتجاه من زابوروجي، ويضغطون من الخلف مع ضغط من الأمام. وبالتالي القوات الروسية بدوره هي أيضا
تتعرض لضغوطات كبيرة، وهذا الأمر يشبه لعبة الالتفاف، يعني كل يحاول الالتفاف على الطرف الآخر. ووسط كل هذه المعركة لا تزال الاشتباكات مستمرة باتجاه فيرخنيا تيرسا، أيضا خط اشتباك كبير وقوي مع محاولات أوكرانية مستمرة للاختراق في العمق باتجاه ستاريوكرينكا واستكمال السيطرة على بلدات سيدغوفي وكرينيشني بهذه الاتجاهات. إلى الشمال كانت الوحدات الأوكرانية قد تمكنت من التقدم والسيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا في اتجاه ريزديانكا، فسيطر الجيش الأوكراني على كامل هذه المساحة باللون الأزرق أمامكم. كما تلاحظون عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ 1.73 كيلومترا بامتداد أكثر من كيلومترين. الأوكران يركزون في عملياتهم على استعادة السيطرة على ريزدفيانكا بشكل كامل والضغط باتجاه بريدوروجني وكوسيفيتزيفي من الجهتين الشمالية والجنوبية، مع استعادة السيطرة على تيرنيفاتي لمحاولة قطع وقول إبعاد الجيش الروسي قدر الإمكان عن خط الإمداد الموجود في هذه المنطقة الذي يؤدي إلى جبهة أوريخيف، وما تحدث عنه خط إمداد هام. لذلك الروس في محاولة لتعويض الأمر يضغطون أيضا من هذه الجهة لقطع خط الإمداد عند أوملينيك في محاولة لمنع وصول الإمدادات اتجاه أوريخيف. العملية واسعة كبيرة، نتحدث عن مساحة شاسعة جدا من القسم الشرقي من مقاطعة زابوروجي، وبالتالي الأمر ليس بالسهل على أي من الطرفين. على صعيد العمليات في جبهة خاركيف، كانت الوحدات الروسية قد تقدمت باتجاه شايكيفكا. وصلت القوات الروسية، قوات الفوج 126 التابعة للفرقة 71 الروسية، إلى حدود النهر هنا. سيطرت على كامل هذه المنطقة باللون الزهري أمامكم كما تلاحظون. هذا التقدم هو بعمق 1.75 كيلومترا بامتداد نحو كيلومتر ونصف. القوات الروسية تعمل في هذا الاتجاه بقوة وتحاول السيطرة بشكل كبير على هذه المنطقة. العمليات واسعة في هذا النطاق، تحاول من خلالها القوات يعني الروسية الحصول على المزيد والمزيد وربط مناطق السيطرة بعد أن سيطرت في وقت سابق في 20 من أبريل على هذه المنطقة وقبلها على هذه المنطقة، وتحاول استكمال العمليات في هذا الاتجاه للانتقال بالمعركة من شمال النهر باتجاه الجنوب على طول المنطقة هنا. فيما لا تزال القوات الأوكرانية بعد أن كانت قد أرسلت تعزيزات باتجاه أوخريميفكا قادرة على الصمود في هذه المنطقة. يعني المعركة هنا متوقفة إن أمكن قول خريطة السيطرة عن التغير منذ 20 من أبريل بعد أن استخدم الأوكران التعزيزات. الاشتباكات لا تزال قوية ومفتوحة، كذلك أمر بهذه المنطقة وفي جنوب فولشانسك خيتوري وفي كامل هذا الاتجاه. يعني لا يزال الجيش الروسي يحاول التقدم والأوكران يحاولون التصدي. فيما يتعلق بالضربات التي كانت قد حصلت في وقت سابق، كان هناك ضربات أوكرانية باتجاه بحر قزوين على بعد 1070 كيلومترا. يعني جرى استهداف إحدى السفن من قبل، يعني محاولة استهداف الأوكران. إضافة إلى ذلك كان هناك ضربات سابقة قد حصلت على بعد نحو 1500 كيلومتر في اتجاه بيرم، إحدى المحطات طبعا بالطائرات بدون طيار الأوكرانية، مع ضربات روسية متواصلة على مراكز متفرقة في الداخل الأوكراني. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى اللحظة. أي جديد سأوافقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.